السلام عليكم. في هذا الفيديو غادي نشوفو كومون ريزودغ اون ايكواسيون. وباش تقدر تتبع في هذا الفيديو خصك تكون قاري الدرس ديال لا لوجيك والدرس ديال لي زونسومبل اي لي زابليكاسيون. اذا غادي نعتبرو ان ليكواسيون هي ا دو اكس دان كوني اكس، غادي نسميوها ليكواسيون ا. اول ايطاب هي كومبروندر ليكواسيون. خصنا نفهمو ليكواسيون، والفهم ديال ليكواسيون تيجي بطبيعة الحال عن طريق الفهم ديال لي نوسيون اللي عندهم علاقة بهاد ليكواسيون. نعرفو لونسومبل دو لانكوني، مثلا الى قالوا لينا ريزودغ دون ار ليكواسيون، يعني نعرفو ان لونسومبل دو لانكوني هي ار، ولا ناتور دي زيليمون دو سيت انسومبل، يعني علاش تنقلبو، واش تنقلبو على دي نومبر ريال، واش تنقلبو على دي زابليكاسيون، واش تنقلبو على دي زونسومبل. اذا غنشوفو دي زيكزامبل. ريزودغ دون ار ليكواسيون اكس كاري ايغال راسين دو اكس. إذا هنا تنقلبو على دي نومبر ريال كي فيغيفي هاد ليغاليتي هادي. ريزودغ دون ان ليكواسيون، هنا تنقلبو على دي زونتيي ناتوريل كي فيغيفي هاد ليغاليتي. ريزودغ دون بي دو او ليكواسيون اكس انيون ا ايغال ا بي. إذا هنا تنقلبو على دي زونسومبل، بلو بريسيزامون على لي بارتي دو او كي فيغيفي هاد ليكواسيون هادي. Résoudre dans l'ensemble des applications de R vers R هاد l'équation هادي. إذا هنا l'inconnu هو une application de R vers R. Étape 1 étape 2 déterminer domaine définition. إذا domaine définition مثلا إلا كانت l'équation بغينا نحلو واحد l'équation في R، donc هو X appartient à R tel que A de X est une assertion. تكون assertion vraie ولا fausse ماشي مهم، المهم هو تكون assertion. مثلا هاد ليكواسيون هادي اكس كاري ايكال راسين دو اكس. اذا هنا اكس تحت الجذر، اذا دومين ديفينيسيون هو ار بلس. هنا عندنا ان سور اكس ايكال اكس على بويسونس 3، عندنا اكس في المقام، اذا دومين ديفينيسيون هو ار موان زيرو، لان زيرو فاش غنعوضو في هاد ليغاليتي هادي غتعطينا ان سور زيرو ايكال زيرو على بويسونس 3، وهادي ماشي اسيرسيون. اذا خصنا نحيدو لي زيليمون اللي فاش نعوضوهم في هاد ليغاليتي هادي ما تعطيوناش assertion. ايطاب 3 دومين ديتود. اذا الدومين ديتود هو واحد لا بارتي من الدومين ديفينيسيون، هادي هي الدومين ديفينيسيون. بعد ما كنحيدو واحد لا بارتي هادي، دونك كنحيدو واحد لا بارتي اللي عارفين ان لي سوليوشن ما يمكنش يكونوا فيها، دونك غنبقاو خدامين غير في هاد لا بارتي هادي. مثلا هاد ليكواسيون هادي راسين دو اكس موان 1 ايكال اكس موان 2. اذا هنا الدومين ديفينيسيون هو ان اكس موان 1 خصو يكون بوزيتيف، يعني ان اكس خصو يكون سوبيريور ايكال 1، دونك دومين ديفينيسيون هو الانترفال 1 بلس لانفيني. دومين ديتود تلاحظوا انه الا كان هاد اكس موان 2 ستريكتومون نيجاتيف، هاد ليكواسيون هادي ما عندها حتى شي حل. اذا غادي نخدمو غير على لي فالور دو اكس تيل كو اكس موان 2 est supérieur ou égal à 0, يعني x est supérieur ou égal à 2, donc domaine d'étude هو 2 plus l'infini. Étape 4, d'imposer l'ensemble des solutions par compréhension. Donc هو x appartient au domaine définition tel que a de x. وإلا كنا حددنا واحد domaine d'étude, si x appartient au domaine d'étude tel que a de x. ونبداو la résolution de l'équation. هنا كاينين دو ميثود. ميثود 1 هي نمشيو بلي زيكيفالونس. اذا نبداو اكس ابارتيان اس ونبقاو غاديين بدي زيكيفالونس تلقاو ان اكس ابارتيان لواحد لونسومبل. دونك هنا في هاد الحالة هادي اون ديدوي كو اس ايكال لونسومبل 1 2. شوفو اكزومبل. résoudre dans R l'équation هادي racine de x carré moins 1 égale à x moins 1. اذا domaine définition هو x appartient à R tel que x carré moins 1 est supérieur ou égal à 0 لأنها داخل الجذر. إذا غادي نحلو هاد لينيكواسيون، غادي نلقاو أن الدومين ديفينيسيون هو هاد الانترفال موان لانفيني موان 1 إنيون 1 بلس لانفيني. دومين ديتود دونك هنا إكس موان 1 خصو يكون بوزيتيف، لأن إلا كانت إكس موان 1 ستريكتومون نيجاتيف هاد ليكواسيون ما عندها حتى شي حل. إذا هو إكس أبارتيان دومين ديفينيسيون تيل كو إكس موان 1 إي سوبيريور إيكال à 0، يعني هو الانترسيكسيون ديال دومين ديفينيسيون مع هاد الانترفال 1 بلس لانفيني. إذا الدومين ديتود هو 1 بلس لانفيني.
إذا غنحطو دابا l'ensemble des solutions S هي X appartient au domaine d'étude tel que X vérifie à l'égalité. إذا on va fixer X في l'ensemble d'études ونبداو. X appartient à S équivaut X vérifie l'équation équivaut هنا رفعنا au carré. هنا X moins 1 est positif لأن X appartient à 1 plus l'infini. إذا هنا غيبقى عندي équivalence. غادي نديرو دي simplification غنلقاو أن X égale à 2. Donc S égale singleton 1. méthode 2 هي فاش ما تنقدروش نمشيو بدي équivalence. دونك هنا غادي نمشيو غير بدي implication ولا بان raisonnement déductif. إذا هنا X appartient à S نبقاو غاديين بدي implication حتى نلقاو أن X appartient لهاد l'ensemble. طبعا هنا ما نقدروش نستنتجو أن S égale هاد l'ensemble هادي. هنا في هاد المرحلة هادي فقط بينا أن S est inclus في l'ensemble 1 2 3. إذا خصنا نزيدو واحد ليطاب دو فيريفيكاسيون نشوفو واش 2 appartient à S واش 3 appartient à S واش 1 appartient à S. وغادي نحيدو لي زيليمون كي نو فيريفي با ليكواسيون. دونك مثلا هنا إلا لقينا أن واحد ما تيفيريفيش ليكواسيون لقينا أن 2 و 3 تيفيريفيو ليكواسيون دونك S égale à 2 3. هنا نفس الشيء سيبوزينا أن X appartient à S لقينا أن X appartient à l'ensemble هاد l'ensemble هادي. دونك هنا فقط في هاد المرحلة هادي بينا أن S est inclus في l'ensemble 5 6. إذا خصنا نزيدو واحد ليطاب ديال فيريفيكاسيون نشوفو واش 6 appartient à S واش 5 appartient à S. نشوفو exemple résoudre dans l'ensemble des applications de R dans R l'équation quel que soit x, y appartient à R carré f de x plus y égale à x plus y carré. إذا هنا غادي نحطو l'ensemble des solutions هي f appartient à R à la puissance R. R à la puissance R هي l'ensemble des applications de R dans R tel que vérifié de la condition. Soit f appartient à R à la puissance R. Supposons que f appartient à S. إذا هنا نفترض أن f appartient à l'ensemble S. Donc f vérifie هاد l'équation. هنا عندي quel que soit x quel que soit y. إذا من حقي هنا ناخد pour y نعوض y بزيرو غتبقى ليا quel que soit x appartient à R. f de x plus 0 هي f de x et x plus 0 au carré هي x. إذا إلا كانت f solution فإن f هي l'application هادي. إذا هنا بينت أن S l'ensemble S est inclus في هاد singleton اللي هو l'application de R vers R qui à chaque x associe x. إذا هنا بينت أن S est inclus في هاد l'ensemble هادي اللي هي هنا singleton يعني فيها application وحدة هي هاد l'application هادي. دابا خصنا نزيد واحد ليطاب نشوف واش هاد l'application appartient à S يعني واش هاد l'application vérifier la condition. Donc supposons que quel que soit x appartient à R, f de x égale à x. On a f de 0 plus 2 égale 2, et on a f de 2 égale à 2. Ou 0 plus 2 au carré égale à 4. Donc f de 0 plus 2 est différent de 0 plus 2 au carré. إذن f ne vérifie pas هاد la condition هادي لأن هاد la condition هاد l'égalité هادي خصها تكون محققة quel que soit x et y appartient à R. حنا ما لقيناش محققة pour x égale à 0 et y égale à 2. Donc S égale l'ensemble vide. إذا طبعا هادشي اللي قلنا على l'équation تنطبق على une équation. إذا نفس المراحل تقدروا تتبعوها pour résoudre une équation متراجحة. إذا نلتقي في فيديو قادم.